ردت ينسان الشر، ردت ينسان الشر. لن ينسانا الله، سيؤتينا من الغيب أحلى، فينسينا ما قاسينا. لن ينسانا الله، لن ينسانا الله، سيؤتينا من الغيب أحلى، فينسينا ما قاسينا. لن ينسانا الله. لما وجدت نصف قلبي سألت الغد ماذا يخبي. بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. صباح الهنا، صباح السعاده، صباح السرور، صباح كل حاجه حلوه، صباح الفل على عيونكم حبايب قلبي. فيديو جديد ان شاء الله باذن الله ينول اعجابكم. بحبكم في الله، ربنا يا رب يخليكم اليوم ما تحرمش منكم ابدا. اللي دخل عندي جديد في القناه نورتوني وشرفتوني ووجودكم على راسي، واللي موجودين طبعا اخواتي وحبايبي ربنا يخليكم اليوم ما تحرمش منكم ابدا. ما تنسيش بقى لو اول مره تشوفوا القناه بتاعتنا حبيبه قلبي اعملوا اشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد مننا، وما تنسوش اللايك بالله عليكم عشان غيركم يستفادوا، ولو انتوا حابين انا كمان اكمل ان شاء الله معاكم. والكومنت الجميل عشان ده حاجه بتفرحني جدا وبتسعدني، وبحب كلامكم الجميل، ده تحفيز وتشجيع ليا. فربنا يا رب يخليكم لي، وانا شايفاه بصراحه ان هو دي الهديه، اللايك والكومنت دي الهديه منكم ليا. حبايبي واخواتي، النهارده فيديو جديد ان شاء الله. روتين جميل باذن الله. يعني امبارح كان الاربع السوق بتاع البلد بتاعتنا، فطبعا انا معرفتش انزل لكم الفيديو امبارح. لما خلصت وظبطته كده قلت هينزل بقى الخميس ان شاء الله من بدري كده، فيا رب ان شاء الله يعجبكم كده ويكون حاجه كده تشجيع ليكم. فامبارح كان الاربع بتاع السوق بتاع بلدنا، فقلت بقى ايه التلاجة بتاعتي سلمان عامل فيها حادثه، بكار عامل فيها حادثه محترمه. طبعا هي في الصاله كده زي ما انتم شايفين، يعني في الملقف كده للي رايح واللي جاي. فطبعا بقى اللي داخل بيفتح واللي خارج بيفتح، وايديهم بقى متلحوسه. سلمان مثلا ممكن يمد ايده ويجيب حاجه كده من جوه. طبعا هو كان لسه صاحي من النوم اهوت، دي الاوضه بتاعتي، كان صاحي من النوم وقام خارج على طول. وقام خارج على طول، ما فيش طلع داخل يقعد فيه. انا فضيتها لك عشان ترتاح. قلت بقى لا، كانت متبهدله بصراحه، وهي التلاجة بتاعتي لونها رصاصي كده من بره او سيلفر، ومن جوه ابيض، فاقل حاجه بتبان فيها. وهي بقى زي ما قلت لكم في الصاله، فيعني وحشه قوي في وشي، يعني ان هو كل اللي داخل واللي خارج كده الاقيها متلحوسه، وكانت اتبهدلت بصراحه. يعني ممكن كنت اقول لكم ان انا ما عملتهاش من بعد العيد الا مره واحده، والعيد بقى فايت بقى له 40 يوم اهو. فهي المفروض كل اسبوع الواحد يبقى ايده فيها بصراحه. فانا اهملتها، فقلت لا همسكها بقى. بصوا، مسكت عروسه. كنت انا مظبطه الفريزر اللي هو كده كده يعني فاضي، قلت لا يعني هعملها كده من تحت مع حبايب قلبي. او الحته اللي انا بحط بقى فيها الخضار والفاكهه وكده. المهم مسكتها بقى كده بدبليفه مش بسلكه، اوعي ولا حتى تكون ليفه خشنه. اهم حاجه تكون ليفه ناعمه، لان يعني اقل حاجه تجرح معاك التلاجة، ان كان من بره ولا من جوه مش هيفرق، بس اهم حاجه من بره برضو ما تتجرحش معاك كده ايه، وتفضل حلوة. طبعا انتوا عارفين بقى التلاجات واسعارها اليومين دول. التلاجة لا ب12,000، لا ب14,000، لا ب16,000، لا ب20,000. فيعني اللي عنده حاجة بصراحة يحافظ عليها من الاخر يعني. فاللي عنده عيال اي نعم مش هيعرف يحافظ قوي، او مش هيعرف يحكم العيال، بس بصوا على قد ما نقدر يعني ايه نحكم عيالنا كده. ربنا يا رب يهديهم يا رب، ربنا يهديهم والله العظيم. يعني بالله عليكم لو وصلتوا لحد ان هو تدعوا لولاد ربنا يهديهم ليا، لانه والله العظيم مطلعين عين. فربنا يهدينا ولادنا جميعا اللهم امين، عشان الدعوه تستجاب، ويعين كل واحد على حاله يا رب، ويعين كل واحد على الشله اللي هو شايلها. والله العظيم كل واحد او كل بيت الحمد لله في اللي مكفيه، مش في اللي مكفيه من المشاكل، في اللي مكفيه من شامل كل حاجه. فربنا يا رب يكون يعين كل. يعني انت لو عايزه تقعدي مع حد تقول له ده انا فيها وفيها، هتلاقي اللي هو بيحكيهولك فيه وفيه ممكن يكون اكتر من اللي انت فيه. فيعني كل واحد كده يتمتم على اللي هو فيه كده، وربنا يا رب يعيننا على حالنا. ندعي ربنا سبحانه وتعالى دايما ان احنا كده نبقى قد الابتلاء اللي ربنا يحطه لنا، ونقول الحمد لله في السراء والضراء. الحمد لله دي بتغني جدا. يعني ربنا سبحانه وتعالى بيقول لك انت لو حمدتني وشكرتني وتكن عندي محموده. فيعني الحمد لله. الرضا بالمقسوم والرضا باللي ربنا سبحانه وتعالى بيحطك فيه او اللي بيجيبهولك ده، حاجه كده، دي حاجه نعمه لوحدها. فربنا يا رب يجعلنا دايما حامدين شاكرين. طبعا هنا الكلام خدنا، ومسكتها كده وعملتها باللفه زي ما قلت لكم حبه سائل كده، ولمعتها وظبطتها ومسحتها بقماشه الاول، وبعد كده قماشه قطن كده تمسكها بقى تلمعها وتروق عليها وتظبطها. القماشه القطن دي حلوه قوي لما الواحد بيجي يغسل الاجهزه سواء كهربائيه او البوتاجاز او كده. بصراحه لما يعني يخلص
ويجيب جايب حته قماشه كده فلينة كده قديمه من عند العيال ولا من عند حد فيكو، يمسكها كده يروق عليها ويظبطها، بصراحه بتبقى زي الفل، احسن من الفوطه كمان. يعني احسن من الفوطه، الفوطه بتجير كده، لا القماشه القطن بقى بتوضب وبتمسح بجد. فجربوها برضو وقولوا رايك في الحته دي كده لو حد مش عارفها يعني. طبعا انتوا كلكم شطورات وزي العسل، فربنا يا رب يبارك فيكم، اللهم امين ويعينكم يا رب. هنا بقى كان عندي بقى شويه الاطباق دول او حبه صغيرين، ما كانش عندي بصراحه معين كتير في الحوض. واللي طلع بقى من التلاجة وكده قلت برضو همسكه اوضبه، لان البلاستيكيه المربعه دي انا ببقى احط فيها على طول الطماطم. في حاجات كده عندي اساسيات كده ما بتتغيرش، يعني دي بتاعه الطماطم يعني دي بتاعه الطماطم، لان هي كبيره ومربعه كده، فبتاخد معايا اي كميه طماطم انا ببقى جايباها يعني. المهم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اذكروا الله كده الا بذكر الله تطمئن القلوب، وصلى على الرسول كتير، اليوم يحلى كده يعني اليوم يحلى بذكر الله وبالقرب من ربنا سبحانه وتعالى، يومنا هيبقى جميل ان شاء الله. طبعا زي ما قلت لكم النهارده روتين جامد جامد بصراحه. يعني ممكن قمت انا كنت قايمه من بدري، قايمه من الساعه 7. مش قايمه، بس انا بادئه من الساعه 7، انما انا كنت قايمه في اليوم ده من قبل 6 من قبل 6، لان انا ببقى رايحه اجيب عيش من الفرن اللي جنب، من الفرن جنبنا على طول اهوت. ببقى رايحه اجيب، بس عشان بيبقى زحمه لازم الواحد يقوم من بدري، لانه بيبقى في طابور على القطع اللي هو قطع البطاقه وكده، وفي طابور تاني على ما تجيب العيش. فربنا يا رب يعيننا جميعا. في واحده كانت بتشتكي في يوم من الفرن، بتقول والله ما عدت جايه، انتوا بتستحملوا كده ازاي؟ فردت واحده قالت لها ده مجيء الفرن ده ادمان. يعني تشوف رد دي على دي، بصراحة والله العظيم الواحد كان مفطر على نفسه من ده ادمان فعلا. ما هو هناكل زلط، لازم ان الواحد برضو يقوم حتى لو زحمة، هنعمل ايه؟ ربنا يا رب يعيننا على اولاد امي بقى. امي مستريحة يا اولاد والله، وعطياني بطاقتها يا اما. بصراحة انا واخدة البطاقة بتاعتها معايا، لان هي زي ما انتوا عارفين ان هي ظهرها وتعبها وكده، ما تقدرش بصراحة على وقفة الفرن. في ناس تقولك وقفة الفرن دي عايزة الواحدة الشديد. لا، عايزة الواحدة الشديدة اللي تستحمل وقفة الفرن. فالواحد والله العظيم بيتكلم معاكم بكل تلقائية وضحك، والله الواحد لا بيحب يزور في تصوير ولا يحب يزوق في كلام بيتكلموا معاكم. حلو أوي الواحد يكون على طبيعته كده، وما نتغيرش، يعني الواحد ما يتغيرش معاكم برضو، لان الواحد حابب يفضل على طبيعته معاكم. اصل هو الواحد هيزوق لكم يا حبايب قلب النهارده ولا بكره، هيزوق لكم في التصوير برضو النهارده ولا بكره. مفيش احسن من الواحد يكون على طبيعته كده، هو نفسه، مش يتزوق ويتصنع. انا ما بحبش كده بصراحه، وما بعرفش اتعامل مع الناس اللي بتتزوق وبتتصنع دي، بحس ان هم مش مودة او مش شكلي، او ما بعرفش امشي معاهم، ببقى بنتقد على حاجات كتير بيعملوها. انا ما بعرفش اكون مصاحبه حد او اتكلم حد اقعد انتقد عليه بصراحه. هو يا صاحبه حبيبي فعلا وكده، انما انتقد من وراه دي لا، استحاله. ما اعرفش اتاقلم انا مع الحته دي. علم ان الايام كلها قعدت متلونه بصراحه، والواحد قاعد بيشوف ناس غريبه وحاجات غريبه والله بجد. فانا مش عارفه يعني، ساعه ما بشوف حاجه زي كده بقول اللهم الاعتراض يا رب، يعني ايه؟ وقعنا على الناس اللي شبهنا وشكلنا اللي تحبنا بحلونا، يعني بالوحش بتاعنا كمان قبل الحلو بتاعنا. دايما والله العظيم الواحد بيقول كده. فربنا يا رب كده يوفقكم ويجعلكم كده دايما بسمة و... وسام كده المحبة في حياة اللي بتحبوهم ان شاء الله، ودوم عليكم كده حبايبكم بالصحة بقى والحب والود ما بينكم يا رب. برضو الكلام خدني تاني، ما قلتلكوش انا بعمل ايه هنا. جبت بقى الرفوف بتاع التلاجة كده، طبعا بقى بيبقى واقع عليها حاجات اكاد كتير من اللزقه، فانا بليتهم كده الاول وخدت وخدت كده الاخير مش الاول، المهم بدلت يعني لحد ما مسكتهم نضفتهم معايا وظبطت عليهم وروقتهم. طبعا اهم لحظه الواحد اللي بحبها يعني ان هو خلاص يكون خلص دي ويغسل الحوض. زي ما انتم متعودين معايا ان انا كل مره ما بخلص، ممكن يكون اقول لكم والله العظيم الحوض ده بيتغسل 3 4 مرات في الليل، عما بنخلص فطر نغسل المواعين، عما بنخلص غدا نغسل المواعين. فالواحد على طول ايده في الحوض، بحيث ان هو اي رواسب اكل ما تتكونش كده في الحواف وتعمل وسخة او كده والنمل يتلم عليها. اغسل على طول الخلاط بتاعي اول باول برضه عشان يبقى نضيف كده وبالمع. ما احتاجش ان انا اجيب منظفات غاليه، ما احتاجش ان انا اجيب الحاجات الغاليه. الواحد سأل على منظف مره عشان كنت انضف البوتاجاز بتاعي من جوه، لسه ما نضفتوش بصراحه، لقيتهم بيقول لي ب60 وب70. قلت ليه؟
ليه بصراحه هجيبه عشان انضف البوتاجاز من جوه؟ لا استحاله. انا هجيب شويه ميه سخنين والصابونه بتاعه المعون بتاعه الجمال اللي انا عملتها معاكم قبل كده ديت، هسيب لكم اللينك بتاع الصابون اللي انا كل الرغاوي ديت مش اكتريتها من الصابون السائل والله. يعني لما اغسل البوتاجاز دلوقتي والله انا ما حطيت في نقطه صابون سائل، الرغاوي دي كلها من الصابون اللي احنا البلد اللي احنا كنا عاملينه مع بعض بالزيت المستعمل. فانا ما بحبش بصراحه اكلف نفسي او اكلف جوزي او احطه في موقف فوق طاقته بصراحه. ليه الواحد هيجيب في منظفات ويجيب في معطرات ويجيب في مش عارفه ايه، يعني نجيب في اللي في تناول ايدينا، ولو حافظنا على حاجتنا دايما مش هنحتاج نجيب كل الكلام ده. انا بصراحه يعني قليل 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 من يوم ما اتجوزت لحد دلوقتي المره اللي جبت فيها مذيب دهون. لا انما الواحد لما مسك الحاجه وحافظ عليها لا بيحتاج مذيب ولا بيحتاج اي حاجه، كل حاجه بتمشي كده بتبقى سلسه وزي الفل. يعني ايدنا في حاجتنا كده على طول بقولها لكم في الفيديو، هتقولوا انت يعني ما زهقتش من الكلمتين دول، هقول لكم على طول بقول لكم بحيث ان لو حد داخل معانا جديد يسمع برضو الكلمتين دول. ربنا يخليكم ليا وما تحرمش منكم ابدا، ويدومكم دايما كده السعاده والسرور كده في حياتكم وفي حياتنا، اللهم امين يا رب. مسكت بقى البوتاجاز كده بقى، يعني الرغاوي احلى لحظه في حياه الواحد الرغاوي دي سواء غسيل مواعين سواء غسيل اي حاجه غسيل هدوم، الواحد بيبقى مبسوط بصراحه، بحس ان هو منشكح كده، وخصوصا واحنا كمان في الصيف فالانشكاح بيزيد اكتر. انما الشتاء بقى والتكتيف بقى هو ده اللي بيعمل فعل. شايفين بقى البوتاجاز اللهم بارك روقت عليه وظبطته. والتلاجة هنا برضو هو اتخلصتها. كل ده كنت انا قبل ما امشي واروح السوق. فزي ما قلت لك انا كنت صاحيه من بدري بقى، فكنت يعتبر منضفه البيت كله ومفيش الا الحته اللي هي الصاله ديت اللي برضه هنضفها برضه قبل ما امشي دلوقتي. وكنت عايزه اقول لكم امبارح انا الحمد لله رحت السوق وجيت يعتبر كنت مخلصه مصالحي كلها. صورت معاكم فيديو تاني برضه ان روتين عند امي، مش روتين تنظيف لا هوريهولكم ان شاء الله برضه. فروحت يعني بعد ما جيت وخلصت وعملت حاجه السوق معاكم ورحت بقى ايه شويت السمك كمان. والواحد كان يومه كان منظم بصراحه لان كان يعتبر البيت نظيف ومفيش مواعين والدنيا زي الفل. فربنا يا رب يبارك فيكم. انا خلصت التلاجة بقى ووضبتها، غيرت ليا بقى وغيرت البكار وقلت بقى ما نروح السوق. طبعا هو لازم أن يركب على العجله دي. عايزه اقول لكم ان العجله دي خلاص جابت اخر من السوق ومنه، بس ان شاء الله ربنا يوفق ونجيب واحده. هنا بقى لازم أن يقعد القعده دي. غيرت له كده زي ما انتم شايفين، وانا كمان غيرت هدومي بقى ولبست، وانا كان بقول لكم باي باي كان بقول لكم باي باي، وكان هنا ريان اللي كان بيصورني. قلت له بقى خد لنا يا ابني صورتين حلوين كده نحطهم على الصوره المصغره بتاع الفيديو. وفي الاخر برضو ما ظبطوش. طبعا هنروح البلد يعني هناكل فول وطعميه، هنعمل سندوتشين كده حلوين. ابويا كان قال لي طلعت الطاسه ديت، قلت كده اما اخدها ايه تصويريه مستكه كده. طبعا ابويا ده ملك الفول والطعميه، انا مش بشكر في ابويا، هم الناس اللي بيقولوا عليه كده. فربنا يا رب يخليه كده في حياتنا ودمه كده السند والظهر يا رب، اللهم امين. خلصت السوق وجيت بصراحه ما صورتش، قلت بقى ايه كنت جايبه الكرنبايه الصغنونه ديت عماله اطبل عليها اقول لها انت قرعه ولا حمرا ولا ايه. كسرت بطيخه والله العظيم ب50 جنيه ب50 جنيه، وهو اول ما روحت قال لي البطيخه ب50. قلت له ماشي ما فيش مشكله بس على شرط يا لو قرعه ولا مش حلوه، لان انا كنت جبت منه قبل كده وما ظبطش بصراحه. فرحت له تاني وقلت لك احنا ما حرمناش. فرحت له تاني قلت له يعني كنت شايفه البطيخ الكبير ده كنا الاول بيبقى مسكر ومعسل وزي الفل، انما السنه ده ما اعرفش دي تاني مره اكسر بطيخ كبير وبقول لكم 50 جنيه وبرضك الاقيها وحشه ومفلله من جوه ومش حمراء ومليفه كده. جوزي بيقول له ما بيحقنوه، قلت له والله ما اعرف هما بيعملوا فيها ايه بالظبط، فما مش عارف. المهم نكمل الفيديو ونقول بقى جبنا ايه مع بعض ونقول الاسعار برضو النهارده. ده يا حبايب قلب طماطم، شايفين الطماطم اللهم بارك ورد احمر بجد. الطماطم حلوه قوي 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 اليومين دول، اللي حابب يخزن ان شاء الله نجيب مع بعض حبه ان شاء الله ونعملهم. ومش غاليه، في ب5 وفي كيلو ونص ب5. وفي الاتنين ب5 في الاخر كده اللي هي بتبقى مستويه اللي تجيبها على طول ديت تعملها للطبيخ. هنا بقى اللي انا كنت جايباها ديت كيلو ونص ب5. كانت حلوه قوي قوي قوي، شايفين ما شاء الله اللهم بارك زي الفل. طبعا بقى زي ما انتم متعودين معايا برضو بجيب حاجات للفطار، بجيب جبنه وبجيب حلاوه افضهم كده معايا. هنا ما جبتش المره دي مخلي، جبت الزيتون الاسمر ده، قلت اما اجربه كده معايا. ما عجبش جوز قال لي ملحه عالي قوي، قلت له خلاص مش مشكله ما عدتش نجيب. انا جبت قلت اما اجيب
اجرب كده منه حبه قليلين الاول، وما عجبوش ما اجيبش، هو فعلا ما عجبوش، انما لازم الجبنه والحلاوه دول اساسيين. وكنت جايبه هنا معايا بقى الكرومبه الزقنونه اللي هنعملها مع بعض ديت برضو، وجايبه ليمون، جايبه ربع ليمون، وجايبه لف الجلاش عشان اعملها مع بعض برضو حاجه حلوه. وهنا كنت جايبه الكرومبايه دي كانت ب5 عشان اقول لكم برضو الاسعار، والليمون كان الربع ب4 وربع ب5، انا جبت من الربع اللي هو ابو 5. وهنا الموز كنت انا جايباه ب10، جايبه الكيلو ونص ب15، ولفه الجلاش دي ب15 جنيه. والاناناستين دول كنت انا ما اعرفش، يا ست قالت الكيلو ب5 جنيه ازاي في الاناناس دي، وعلم ان هو والله زي ما انتم شايفين حلو قدامكم وما فيش في اي حاجه. جبت الاناناستين دول ب7 ونص. هنا بقى جبت عنب، العنب برضو بقى له كام سوق موجود والعيال بتطلبه، قلت له اصبروا ما يبقى حلو شويه عشان يبقى انا دقته كل سوق كنت بلاقيه مزز، المره دي دقته لقيته حلو، قلت اما اغير بقى واجيب العيال عشان هم طالبين. جايبه كل عنب ده ب20 جنيه. طبعا الفرط ده ببقى اشيله كده من قلب الكيس، ما بحطوش مع العناقيد، لان ببقى غسلاهم في الاول كده ومروقه عليهم ومعطوهم العيال واكلينهم على طول. انما بنقضوا العنقود بعنقوده كده، وبنقض بقى ايه لو في حبايه وحشه، انما احنا لسه ما وصلناش للحبايه الوحشه يعني، لان هو لسه في اوله. ان لو في بقى ورقه عنب، في اي عفراي اي حاجه بشيلها الاول، وبعد كده بقى بقوم نقعها حلوه، عشان انا متعوده ان انا اغسل الفاكهه واحطها في التلاجة مغسوله، بحيث ان لو اي عيل عندي مد ايده وجاب حاجه من التلاجة يلاقيها مغسوله مش هيغسل، هو هياخد وياكل على طول. فاحنا مش ناقصين، لان هو يعني احنا الصف مشاكله كتير في وجع البطن او وجع المعده وكده، والترجيع والاسهالات والحاجات دي، فالواحد ما بيحبش بصراحه كل حاجه تكون مغسوله ونضيفه. هنا بقى كنت جايبه خوخ برضو، كنت جايبه الخوخ ده الكيلو ب10 جنيه، هو كان مستوي بس ما كانش مستوي قوي. جبته برضو كده، قلت مش هكتر عشان سلمان كان تعبان. فالدكتوره قالت لي بلاش ياكلوا خوخ الفتره دي، فانا كنت جبته جبت كيلو مستوي كده ناكله كده في نفس اليوم، ما جبتش كميه بصراحه تبقى عندي طول الاسبوع في التلاجة. فمسكته بقى غسلته كده، ببقى اشيل بقى العنقود اللي فيه من فوق كده، وامسكه بقى الخوخه بخوخايه كده، اغسلها واضبها عشان زي ما اتفقنا بيبقى عليها وبره كده تبقى نضيفه معانا. وهنا زي ما قلت لكم العنب الفرط اهوت كنت حاطاه في طبق لوحده سبته. وكنت جايبه تفاح، التفاح ده كان الكيلو ب20 جنيه. جه حلو قوي قوي بصراحه، تحس ان هو شيء، عارفه انت البيست اللي بتبقى تشربه بطعم التفاح ده، هو ده كان طعم التفاح ده، كان حلو قوي قوي. فالعنب ب20 والتفاح ب20 والخوخ ده الكيلو ب10. والاناناس اللي انا جبته الكيلو ب5 جنيه. هتقول لي جايبه الاسعار دي منين؟ والله العظيم ما بزور عليكم، هو ده اللي انا جبت بيه فعلا. و... والموز ب10 بس. والطماطم الكيلو ونص ب5. وعايزه اقول لكم ان الخيار والفلفل غاليين قوي اليومين دول، يعني في ب15 وفي الكيلو بربع ب5، مش عارفه غاليه ليه برضو الفتره اللي احنا فيها ديت، تقريبا ما عادش بلدي بقى ولا مش عارفه والله بجد. المهم مسكت كل حاجه غسلتها كده وروقت عليها. يا رب الفيديو كده يكون عاجبكم ان شاء الله، ويكون حفزكم. وما تحطوش الفاكهه في التلاجة لما تكونوا غاسلينها، في ناس كمان بتغسل الخضار، بس انا بصراحه ما بغسلش الخضار لان اولادي ما بياكلوش خضار الا لما انا احطه لهم، يعني هم ولادي مش من هواة الخضار قوي. ودي كانت التسويقه بتاعتنا النهارده، او ده السوق بتاعنا النهارده. عمرنا بقى التلاجة زي ما انتم شايفين كانت فاضيه، عمرناها كده ووضبناها برضو وهوريها لكم. همسك بقى كل حاجه ادخلها كده التلاجة بعد ما كل حاجه بقى روقت عليها وظبطت عليها معايا. والكرنبايه الجميله الزقنونه دي هنعملها مع بعض ان شاء الله محشي. عندنا بطايه كده، بس مش هنعملها مره واحده، هنقسمها على مرتين، لان احنا في الجو الحر والعيال ما بتاكلش، واحنا بصراحه نفسنا ما بناكلش، فمش هعملها مره واحده. المهم هنا بقى كنت جايبه ب5 جنيه معطر. الصيف بقى والحمام بصراحه كل شويه العيال داخلين العيال داخلين، فببقى حاسه كده بريحه زفره فيه او ريحه مش عجباني، فقلت لا انا هجيب بقى معطر. في الشتاء بصراحه ما بجيبش، الشتاء دي كان وستر وغطا بصراحه، انما الصيف دي كاشف كل حاجه، كاشف العيوب. قلت لا هجيب بقى معطر كده عندي، بحيث ان انا احطه في ازازه، وكل لما ادخل الواحد بقى يبقى يرش رشه على السريع كده، في غطا ازازه في حبه ميه، والواحد يقوم عامل بهم الحمام كده. لا يبقوا حلوين كده عندي. دول كانوا ب5 جنيه معايا. وهنا بقى الفيديو بتاعنا خلص النهارده، وضمنا تلاجتنا ونضفناها وظبطناها. قولوا رايكم في الفيديو، لو بتحبوا الانواع دي من الفيديوهات ان شاء الله كتر لكم منها. بحبكم في الله، ربنا يا رب يديمكم نعمه في حياتي، اللهم بارك. كان كل حاجه زي الفل في اليوم ده، ما شاء الله ما شاء الله. استنوني بقى في فيديوهات جايه كتير ان شاء الله. بحبكم في الله، مع الف سلامه.